نتفرج على الحلقة التاسعة من مسلسل بنج كلي، وزي ما توقعت بالظبط وزي ما قلت لكم في الحلقة اللي فاتت ان دكتور عصفور هو اللي طلع عليه علاقة بسرقة المخزن والممرضة ملهاش علاقة، واللي واقف جنبها دكتور دعاء. بسبب كده حصل اللي حصل في اخر الحلقة اللي مش عايز احرق عشان لو لسه محدش اتفرج. بس اللي حصل ده ممكن ياخد الاحداث في حتة تانية، مش عارفة ايه اللي ممكن يحصل بس لسه هنشوف. الدور بتاع الممثل ده عاجبني قوي من كل حاجة فيه، الدور والتصوير والمشهد، ومخلينا اتعاطف معاه بشكل مش طبيعي. والكاميرا اللي بتقلب مره واحده دي حلوه قوي في المشاهد بتاعته، والحمد لله ان هي خفت عن الاول بكتير. ويا ريت لو لسه هي مكمله معانا في الحلقات الجايه نشيلها عادي من المونتاج، واحنا عادي احنا مقتنعين ان هو بنج كلي، احنا عارفين. اما بقى بالنسبه لدور دياب، شفت ناس كتيره مستغربه من دور دكتور عزازي اللي هو مقدمه، اللي هو عكس شخصيته تماما. من كتر ما دياب متقمص الشخصيه ومقدمه حلوه قوي فعلا، كلنا مستغربين وحاسين مش ده دياب اللي احنا نعرفه. وده لو دل على حاجه يدل ان هو بجد شاطر جدا. واحلى حاجه عجباني في ادواره ان ادواره مش مكرره، يعني اخر حاجه شفتها ليه كانت هي كيمياء عكس تماما دكتور عزازي. فبصراحه هو شاطر قوي، وعاوزاكم برضو تقولوا لي ايه رايكم في دوره في مسلسل بنج كلي. وبالمناسبه على فكره هو بيشوف الفيديوهات، فعشان لو عايزين تقولوا حاجه في الكومنتس عندي. المهم عاوزاكم بقى تقولوا لي ايه رايكم في الحلقه التاسعة من مسلسل بنج كلي، وهل عجبتكم ولا لا، وتوقعاتكم ايه للاحداث الجايه. واللي هيتوقع صح في الحلقه العاشرة من مسلسل بنج كلي هاخد الكومنت بتاعه وطلعه معايا في الفيديو الجاي.